السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة بالتواصل معكم من خلال هذا الفيديو الجميل اللي مغاير للفيديوهات السابقة اللي هي تعليم تدريب يدوي. هذه المرة إن شاء الله غناخذكم لمغارة هرقل، شي حاجة اللي واحد الموقع، واحد شي حاجة اللي زوينة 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 بزاف. كنتمنى يا رب أن الفيديو يعجبكم وتسافروا معايا من خلال هاد الدقائق القليلة. كان الصف طويل بزاف، كانوا الناس بزاف اللي باغيين يدخلوا، فانتظرنا تقريبا اكثر من نصف ساعة وحنا كنتسناو، ولكن صراحة ما ندمناش لانها شي حاجة اللي زوينة وما يمكنش تجي لطنجه وما تشوفهاش. انا صورتها لكم من الداخل، شي حاجة اللي زوينة زوينة بزاف. نتمنى يا رب ان الفيديو يعجبكم، ما تنسونيش من الدعم ديالكم، اشتراك في القناة واعجابكم بالفيديو ان شاء الله. شكرا لكم والى فيديو قادم من طنجه ايضا.